Tartelettes ولا barquettes كيما حبيتو سموهم، المهم البنه تتقاطر في الفيديو. كل ما نديرهم في الدار يحطوني فوق راسهم، وانتم راكم رايحين ديروا بهم حاله هذا رمضان. نبداو ب la crème pâtissière اللي نسحقوا فيها نص لتر حليب، زوج صفار بيض، 3 مغارف تاع السكر وزوج مغارف تاع مايزينا، شوية تاع حليب قسم. نخلطوا برك هذوك المكونات ونديروا الحليب تاعنا يغلي. غير تشوفوه سخن مليح فرغوه في الخليط وعاودوا رجعوا فوق النار حتى يعقد بهذه الطريقة. دوكا طفيو النار وروحوا ديروا له شوية تاع la vanille وزوج مغارف كبار تاع الزبده. فرغوه في récipient باش يبرد، غطوه مليح وخلوه حتى يبرد تماما. كي يبرد مليح راهو رايح يولي لكم هكذا كيما ال flan. عاودوا خلطوا مليح غير بال fouet. قسموا الخليط تاعكم على زوج، واحد خلوه هكذاك، واحد ديروا له la pâte à pistache هذه تاع توبي، على خاطرش بنينه وفيها اكبر نسبه تاع pistache par rapport الاخرين. دخلوها مليح في la crème pâtissière تاعكم وفرغوها في la poche هي وهذيك اللي خليتوها simple همبل، هذيك ما درتو لها والو. زيدوا حكموا الكراميل تاعكم، فرغوه هو تانيك في la poche هكذا باش يكون عندنا كلش واجد كي نبداو الخدمة. هنا شوفوا راني رايحة نعطيكم كامل les crèmes، واذا كون حابين ندير لكم la pâte في الجزء الثاني قولوا. الاولين عمرتهم ب la crème pâtissière pistache وزدت لهم pâte à pistache من الفوق كيما راكم تشوفوا، ومسحوا بهذه الطريقة. هنا عندي fourrage تاع توبي fraise، فرغتو تانيك في la poche ودرت هكذا في les fonds باش ندير la crème pâtissière هذيك اللي خليتها simple de côté هكذا باش نديروا عده اذواق غير بكريمه واحدة. النوع الثالث راح ندير له كراميل في ال fond كيما راكم تشوفوا، والكاناش راح نخلي لكم la recette تاعو بالتفصيل مكتوبة لتحت. هنا la chantilly طلعتها ونص خليتها simple ونص درت لها زوج مغارف تاع pâte à pistache. تاع ال pâte à pistache زينتهم بهذه الطريقه، زدت لهم شوية pistache من الفوق، والاخرين درت لهم غير la chantilly.